بانصارها زلزلت زلزالها، يل تريد اخبارها اخرجت اثقالها. 70 مو 70,000 ارض طفلهم ترتجف، 70 مو 70,000 ارض طفلهم ترتجف، يل تريد اخبارها اخرجت اثقالها. طر صبح 10 محرم والجو احمر لون من دم بالفلا، انتظر كل من يجي دوره، جمعوا 70 سورة منزلة، واقعة كلها فعلهم، نزلوا على الجيش كلهم زلزلة، رحوا الحب الاعادي والطحن من تو بادي. يا هلا من تصير الحومة قال منهم ما لها للحسين ويوما، حدثت أخبارها واحدهم أكثر من كلف، أرض طفلهم ترتجف، هل تريد أخبارها أخرجت أثقالها. كربلاء بانصارها زلزلت زلزالها، يل تريد أخبارها أخرجت أثقالها. 70 مو 70,000 أرض طفلهم ترتجف، 70 مو 70,000 أرض طفلهم ترتجف، يل تريد أخبارها أخرجت أثقالها. سيوفهم عافت غمدها طلعت وما حد يردها للغمد، ترتجف كربلاء كلها وينقلب أحمر شكلها وترتعد كان قصيدة، والأعادة الرقاب عاديهم تنادي أعد، هو كل من يبرز لهم فترة كان بيده ويلفهم من يشد، لو سألت أعداهم في الوغى ما حالها، الجواب أفعالهم هكذا أفعالها، والأعادي تعترف أرض طفلهم ترتجف، يل تريد أخبارها أخرجت أثقالها. كربلاء بانصارها زلزلت زلزالها، يل تريد أخبارها أخرجت أثقالها. 70 مو 70,000 أرض طفلهم ترتجف، 70 مو 70,000 أرض طفلهم ترتجف، يل تريد أخبارها أخرجت أثقالها. ترجمة ومعنى الولاية والهم الطف صار غاية والهدف، يوم وين يروح منهم كل عدو مهزوم عنهم للنجف، للحسين أنصار ثورة يملكون أرواح كبرى بقد سلف، هالعطش لا ما لواهم ما يجن عدهم ظماهم ما نشف، سيوفهم بيها الجمر ليروا أعمالها، من هلا وين المفار أحضروا آجالها، بالسيوف زاد النزف أرض الطفلهم ترتجف، يل تريد أخبارها أخرجت أثقالها. كربلاء بانصارها زلزلت زلزالها، يل تريد أخبارها أخرجت أثقالها. 70 مو 70,000 أرض طفلهم ترتجف، 70 مو 70,000 أرض طفلهم ترتجف، يل تريد أخبارها أخرجت أثقالها. رفت الراية وعمدها شامخ وما حد يهدها بهالقدر، دفعت وماكو بعدوهم قدر من رفعوا ومنعهم من قدر، راية الأنصار هيبة والعدو الضايع تجيب اشماع ثار، من بعيد الشاف راية عمره واصل للنهاية وانتظار. تسأل ارقاب والعدا هل اتى ترحالها، والاجساد ممددة واجهة ما نالها، وزودهم بيها يعصف ارض الطفلهم ترتجف. يل تريد اخبارها اخرجت اثقالها. كربلاء بانصارها زلزلت زلزالها، يل تريد اخبارها اخرجت اثقالها. 70 مو 70,000 ارض طفلهم ترتجف، 70 مو 70,000 ارض طفلهم ترتجف. يل تريد اخبارها اخرجت اثقالها. كاتبة ويا المناية آية تبريد تلو آية وتنشرح، حتى أي شكل الأعادي ما يظل الموت عادش ما يصح. قالوا اليوم الحقيقة ننهج الأفضل طريقة بالطرح، والديانة تصير بالدم للي بالإسلام مهتم تتضح. ودمنا للدين النذار كل شخص قالها، بالفعل انطى العمر هكذا آمالها. بالحرب عدهم عرف أرض الطفلهم ترتجف، يل تريد أخبارها أخرجت أثقالها.